استاذ، التليجرام شنو وظيفته؟ وظيفة التليجرام انه يسوون group للطلاب مال هاي، على مود شنو؟ اي استفسار، اي طالب عنده سؤال يطرح السؤال يعطوه جواب. طرح حبلت طرحت، ما حد جاوب علي. الرسالة صار 3 ايام، اسبوعين مشموره، ما حد شايفها. صحين وما يردون، ما يرد. بي اجرب وانا ما حد يرد عليه، ما تردون، مرسبت من وراكم يابا. group العملي، انا منو القطيع مالتي؟ غير نفتهم، غير اطب وياكم، غير نسوي تجارب على ماكو، ما حد يرد، ما حد يريدني اصلا، او اصلا ما حد يرد، مو ما حد يريدني. تحاكيهم بالجامعه، لا بس راسلنا لك، بس لك، بس هيك ماكو، ادفل بالرساله، قاعد نضيفك هنا بال group وندز لك التقارير وندز لك، ولا شلبي يرد عليك. تظل مشتول هيك، مو يردوا بو يردوا. المن تحكي؟ تشتكي عليهم بالقسم، القسم يقول لك مشكلتك لازم تتفاهم ويا الطلاب. يابا طلابنا شلاب، ما يردون، يشوفون الرسالة ويغلسون. ماكو، المن تحكي؟ المن تقول؟ هاي احنا راح نطلع دور ثاني من وراهم. group التليجرام على شنو مسويه اذا ما تردون بي؟ سؤال، بس تسوي النفاق والدجل يعني مثلا مسوي له شنو؟ بس للغوه الجايفه؟ بس زهراء ارتبطت وعلاوي شفتها قاعد ويا وحده، يوم تجاوبون علينا مو راح نرسب مستقبلنا. ماكو، اقدم استقالتي من هذا ال group الخايس الجايف، منكم لله و bye bye.